باش تعجبك مدينة آسفي بالشوارع النظيفة، الشوارع النظيفة كاش مزاح. ديال البلاصة ديال الماطر بوحدهم شارع حسن الثاني، حيت حداها حديقة الحسن الثاني، هذاك الشيء علاش قلت لكم حي الكرس. هذا حي الكرس بعيد على هنا، بعيد على هنا. ايوا نديرو شي مغامرة تماك. الله الا حنا الخوت غادينا غير هكاك وصافي، ماشي غير هكاك. عاد نغامروا معاكم وصافي، عاد نكتشفوا البلاصة اللي باقي مشفتوهمش في القناة. نقلل شوية السرعة، عارفيني مع التصوير. هذا حي زين العابدين، حي الثانية، حي الثانية. هذا الديور هادو اللي حدايا. الشوارع النظيفة، كلشي هنا مقاد، ما يتسالم. تحياتي الناس مدينة آسفي. واحد الفيديو ديال الكورنيش، غنلوحو لكم ان شاء الله في العشية، هو الاول. غادي يتبعوا هذا سميتو حي الكورس ان شاء الله. كاين طوال ها، ونحنا بدون وسيلة نقل. وكيفاش عاهدتوني. حي الثانية، حي الثانية قريب الكورس. احنا يلا فتنا، يلا فتنا هذا الرقم الاولى. لا كلاكسون لا والو، هاد الشعار ديال اولمبيك آسفي. هذا حي الكرس فقط القدام. ايه شكرا، لحظة باش نصور انا جات في شكل. تنبارطاجي معكم المحتوى اللي زوين وصافي، ولكن المحتوى اللي نقي واللي زوين كاع ما تطلع عاد ديال اصحاب القنوات التافهة، اصحاب الخور خاوي. يلا المهم الخوت، حنا دابا باقيين في الطريق ديال هذا ديال حي الكورس ياك، ونتلاقاو من بعد. غير ديروا like، commentaire، هذا partage، باش حنا نستمروا. قربنا نوصلوا. ال chantier قاتل، طاقم قادين، كلشي هنا زوين. واحد طلعت تبان ليا من لهيه وقيلا هي فراد ال GPS في هذا في جوجل كرا كاع ما تشوفوا ما حتى هذا ما تنزلش الاسفل بزاف. يلا قال لي ال rond-point الثانية، قال لي ال rond-point الثانية. غير هاد الشارع هذا راه طويل جدا، راه غادي يديكم من هنا حتى الجريفات، حتى لحدا المكان. اي هذا انا صادق على ما اقول. يلا الخوت، يلا نشوفكم في الحي الكورس. يلا الى اللقاء الخوت، يلا الله عندكم وتحياتي لكم. انا نبارطاجي معكم السوق اللي في حي الكورس. يلا الله عندكم، ديروا like، commentaire، partage، كتشجيع للصفحه. يلا تحياتي لكم، السلام.